ايوه. معايا النجم كتير شتايه. نعم. معايا النجم كتير شتايه. من؟ النجم كتير شتايه. السنة في مدريد. يا بدرية انت عارف ترجع. الو. ايوه. ايوه ازيك؟ اهلا وسهلا، ازيك يا حاجه؟ حاجة مين يا اسمك ايه؟ ده انا من ضمن عيالك احفادك كمان. ازيك يا ابله؟ ازيك يا انسه؟ ضحكت عليك الشعب المصري كله، الله يخرب بيتك. اه. ضحكت عليك الشعب المصري كله. ضحكت من؟ ايه؟ انت مين؟ انت بتحمل زلط؟ انت بتحمل زلط؟ انت مين انت؟ زلط؟ التريلا اللي معاك دي بتحمل زلط؟ لا، محمل حاويات. حاجات يعني ايه؟ حاجات فوق العربيه كده، حديد كده. انت مين انت بقى؟ انت مالك انت؟ انا مالي ازاي؟ مش انت اللي طلباني؟ الو. ايوه. معاك تيتا عبده يا ابني. من يما؟ تيتا عبده. فيفا عبده؟ ايه؟ يا صلاة الزين، يا صلاة الزين. فيفا عبده بتتصل ببدير؟ امال ايه؟ انت ليك مفهوم يا ابني. اللي هي السطري. يا ابني معتوه ولا شكلك كده ولا نظامك ايه بالظبط؟ انت معتوه ولا شكلك ايه؟ شكلك كده ولا نظامك ايه بالظبط يعني؟ طب انت عارفاني منين يا ابله؟ قال لا؟ ده انت كليباتك ماليه الدنيا كلها. من؟ كليباتك ماليه مصر كلها. كليباتي؟ كليباتك كليباتي ليه؟ كليبات انا ما تعرفش يعني ايه كليب. هلا. تصدق والله ما قادر اضحك. انت وصلت تضحك. انت صايمه يا قبلتي يا الله. تقول ايه؟ انت صايمه ان شاء الله باذن الله، من غير مقاطعه كده. امال فتره زيك ولا ايه؟ انا والله صايم. بعد الفطار كنت هسمعك احلى كلام في الكلمه. يا ست الله يصلح حالك. انت منين بقى يا ابله؟ بقول لك ايه؟ امري. ده قالت غلط. زلط ايه؟ انا مش بتاع زلط يا ست. انت يا عم بتاع غلط. اثبتت انك بتاع والله غلط. العظيم ما حصل. اللي هي قايله لك الكلام ده بتضحك عليك، عاوزه توقعك في غلط. صدقك. انت بتتوحمي. ها؟ انت بتتوحمهم. مش بتوحم. امال بتعملوا كده ليه؟ ها؟ انتوا بتضحكوا كده ليه؟ انتوا اتنين ولا كام؟ انت معتوه خالص خالص. انت معتوه خالص. معدوم؟ ايوه معدوم. انت عايز حاجه؟ انت عايز حاجه؟ لا مش عاوز حاجه والله، سلامتك يا ست. طيب انا هقفل وهكلمك بعد القطع. طيب ماشي، مع الف سلامه. على ما تيجي من الاسماعيليه. انا على ما تيجي من الاسماعيليه. اجي فين؟ ده انا رايح دمياط باذن الله. انت رايح المحل يا ابني. ايوه. اللي قال لك مين؟ قال لي مين؟ خلاص بعدين بقى. خلاص. انت في المنى؟ انت شغاله في المنى؟ ما بعرفش الزلط. غلط. امال لا كان انا رايح المحل يا ست. انت هتقبليني على الصبح ولا على المساء؟ اللي ملاك مين ان انا رايح للمحل؟ هكلمك بعد الفطار لما توصل للمحل كده. يا حول الله يا رب. طيب يا ست، مع الف سلامه. الله يسلمك.